السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. كما تتشوفوا اليوم جيت بهاد المراية الكبيرة ريكتانغولير اللي تتشوفوا غادي نصوبها وغادي تشوفوا الطريقة كيفاش باش صوبتها وكيفاش درت لها. اذا نبداو على بركة الله. غادي ناخذ القياس اللي هو القياس ديال هاد المراية اللي فيها 120 سنتيمتر في الطول، 120 سنتيمتر في الطول، وفي العرض اللي فيها 30 سنتيمتر. غادي نحتاجو لهاد الكارطون اللي خديت القياس ديالو بحال المرايه. هنايا غادي نحتاجو لهاد الطبيصلات الصغار، هاد لي زاسيات فضيين اللي تحتاجو في الافراح وفيها 100 قطعه. الباكيه فيها 100 قطعه وتحت تلقاوهم عند اللي تيبيعوا مستلزمات الافراح والمناسبات. هنايا غادي ناخذ القيطان اللي غادي نلصق فيه، نلصقو في الكارطون. هذاك هو اللي غادي نعلقو به المرايه. غادي نلصقو بالطول وغادي نلصق الخيط بالعرض. وتبعوا معايا الطريقه كيفاش غادي نصوبو. صافي هاني كملت ديك الخيط اللي باش غادي نعلق ديك المرايه. درتو بالطول والعرض على حساب كيفاش بغيتو تعلقوها. هنايا غادي ندير لاكول. هاني تندير ديك لاكول، لاكول الاولى، وغادي ندير حتى لاكول ديال مسدس الشمع حتى هو غادي نتعاون به. وغادي نلصق، غادي نبدا نلصق هكا على هاد الطريقه. ودابا غادي ندير السكوتش باش غادي نثبت ديك الكارطون مع المرايه من الجوانب، وباش ندرق ديك الكارطون حتى هو. اذا درت الدوره، هانتوما شفت درت الدوره كلها بالسكوتش على الجوانب ديال ديك المرآة. وهنا غادي نبدا مباشره بالتلصاق ديال ديك الطبيصلات، ديك لي زاسيات، ديك الصحون الصغار. غادي نلصقهم على هاد الطريقه. غادي ندير الدوره كلها وغتشوفوا الصف الاول اللي غادي ندير على هذا الشكل.
وهنايا غادي نبدا الصف الثاني على هذا الشكل. شوفوا الطريقه اللي غادي ندير، تندير ما بين ما بيناتهم، ما بين زوج ديال هذوك الصحن، تندير وحده عاوتاني من هذه الجهه هذه على هذا الشكل وعلى هذه الطريقه حتى نكمل. ودابا غادي نلصق الصف الاخر من الفوق ديال الصحن، غنبدا ندير ما بيناتهم، غنبدا نحط واحد بواحد. وهاني كملت، وهانتوما تتشوفوا الطريقه كيفاش حطيت هاد عن قرب هاد الصحن وشي فوق شي. وهنايا غادي نوريكم البلاصه ديال السكوتش اللي حطيته فوق المرايه تيبان، وانا تنبغي كلشي يكون متقون، ما خصوش يبان. اذا غادي تشوفوا الطريقه كيفاش درقت ديك السكوتش. وهادو صداف اللي تنوريكم الشكل ديالهم داير بحال الكريستال وفيه ديك اللمعان، هما اللي غادي نستعمل في هاد المرايه باش غادي نحطهم في البلايص اللي فيهم تيبان فيهم السكوتش. وهادو تيتواجدوا، هاد الصداف تيتواجدوا عند اللي تيبيعوا لوازم الخياطه. صافي هاني ركبت هذوك الصطيف ما بين ديك الصحون. هنا غادي ننظف المرآة لانه نحيد ديك الخيوط ديال مسدس الشمع، لان راكم عارفين تيخليو ديك الخيوط لابد نقيوه باش تبقى الحاجه نقيه. اذا غادي تشوفوا في الاخير كيفاش جا الشكل ديالها معلقه بالطول ومعلقه بالعرض، وتشوفوها كي جات روعه وجات انيقه وجات قابطه كبيره، مع هي كبيره قابطه الحيط مزيان وتتبان مزيان. اذا نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم وراقكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اللايكات بحال العاده. تبارك الله عليكم، ما راكم ما تنساونيش. وبالنسبه للجداد الى تعجبوهم الديكور وتعجبهم الفيديو ديالي ما ينساوش انهم يديروا الاشتراك، وتتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي تتعرفوا اللي تتبغيو. وتنقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.